كلمات الشاعر عوض بن عايض الطريسي، أداء المنشد سمار بن سالم الطريسي، الإشراف العام أحمد بن عامر الطريسي، بمناسبة حفل معايدة المراغية لعام 1436. الله يمسي على الكل بالخير، يسعد مساكم يا حضور الجماع. الله يمسي على الكل بالخير، يسعد مساكم يا حضور الجماع. ترحيبة من قلب صادق وتقدير، ترحيبة من زود حب وقناع. الله يجمعكم كل عام على خير، لعل جمعكم على العز والطاعة. حياكم الله يا رجال المناعير، يا أهل الكرم والجود وأهل الشجاعة. العام غيره السنة طعمها غير، في نظرتي أشوف فيها أطماع. أطمعت بجمع الوجيه المسافير، لا شفتهم راسي يزيد ارتفاعه. يطول راسي فوق روس الطوابير، لا شفت ربعي كل يوم وساعة. ربعي أهل الطورات ما فيه تقصير، في مدحهم ماني براعي إشاعة. طرسان والطرسان فيهم سعاطير، حريبهم خلوه يطوى إشراعه. عيال مطرس واسمين البواكير، ما فيهم الجبان ولا الرعاعة. وإن جا نهار فيه للجد تشهير، تاريخهم معروف كل أذاعة. كل القبايل والعرب فيهم الخير، الكل من دون حقه طويل ذراعه. صلاة ربي عدنا بتن